L'équipe، السلام عليكم، سمحونا على الاعطال التقنيه، connexion تاع البلاد الله غالب كاين problème. ودوك نولو مع خونا، دوك نولو مع خونا ايوب. واش بابا؟ العزيز ايوب، connexion شوية ما تعرف. على بالي، انا هبطت وحدي هكا لقيت روحي hors-jeu. نقصر لقيت روحي hors-jeu. العزيز فهمت خو ايوب خويا، عطي لهم message. كنا نحكوا في هذيك تاع لاكوست، كنا نحكوا في هذيك تاع لاكوست. ليك ليك ركز bien في الجملة يا اخو، ماشي جميع من واحد يلبس لاكوست ولا عريان، كاين بزاف اللي يلبسوا لاكوست ولا ولا تفهمي ما شاء الله. mais هذا قال لك parce que شوف يا اخو، هذه شغل surtout من جيتي يا اخو، ماشي جميع واحد يلبس لاكوست ولا شغل كدا عريان. Alors bien sûr، mais اسمح لي، من جميع من واحد عريان، من جميع من واحد عريان راه يلبس لاكوست ولا ريني دوك، صح ولا لا؟ لا فهمت كيفاش؟ Donc ماشي جميع من واحد يلبس لاكو. انا عندي ensemble لاكوست يا اخو، تما كلاشيت روحي ما كاش. انا عندي ensemble لاكوست ما كاش كيفاش نكلاشي روحي يعني. Normal عادي، انا كاين بزاف catégories هذيك هاي تلبس في لاكوست، هذا معك ماشي زعما كاع اللي ولا علاش فيهم. كيما انا ايوب من جهتي انا شغل الناس تعرفني بلاكوست، زعما كيما كي ندير clash نلبس لاكوست، فاهم؟ توسوسو يلقاو لك problème يا اخو، يلقاو لك زعما نجيب حالك الحالي، يا نجيب حالك الحالي. كمواطن جزائري شحال تخلص في الشهر؟ À savoir يا خو، مع الخدمة وكذا انا نتوشي 10 هذيك الشهر، زعما خدمتي يا ماشي راب، مانيش نحكو في الراب. خدمتي انا يا خو انسان ما شاء الله. لاكوست عباك شحال دير خو؟ زعما لاكوست الخلا دير 6.5 يا تسمى لاكوست ماليا. دوك نفهمك حاجة، ماشي انسان في مديه ولا في البويره ولا زعما في n'importe ولاية في ولايات الوطن يلبس لاكوست 3 من بعد تشوفو انت هكذاك تقول يا خو لاكوست عندها ماليها شريكي كي هي كي. لا بصح اسمح لي، ماشي كاع يلبسوا الحر، ماشي كاع الناس لازم justement يا خو، انت كنت اخويا ايوب فهمت هذا الشغل، حنا ريسبكتيك، حنا رجال نهضروا من القلب ديالك. Donc زعما par exemple انت هكذا شغل دوك انت انا صحابي كاع يلبسوا الحر هكا، بعد يقول غنيت مع واحد دوك لاشاك، دوك انت كيفاش تصرف هاد الناس اللي قالوا لي هكذا؟ يا خو شغل انت حبيت نقول باللي لاكوست ما مسجله باسم حتى واحد، زعما اي انسان يقدر يلبسها. لاكوست ما تعرفهاش وما تقدر لهاش يا خو. شكون؟ انت بالك انا نلبس الجوردن يا خو، نلبس عفايس واحد اخرين يا خو. لا ما تقدر، لا شوف ما تقدر لا الجوردن لا لاكوست يا والله ما تقدر. نقول لك علاش ما فاهمك، parce que ايوب شوف انت انا كنت في يدي وحنا شغل ما نخيروش العباد، فاهم؟ كل انسان راجل لازم تكون قد المناظرة هذه، capable انا نقول لك اسمح لي بلاطة، راك فاهم؟ Normal عادي راك من قلبي. دوك انت كنت في يدي في قسنطينه وشغل même العياط برا كان capable شغل شعرك لا كي دايرو دوكا يتنحى، انت على بالك وانا على بالي وشغل من الاخر انسان vrai فاميليا وماشي انسان تاع شغل حنا نديرو مع هاد العفايس، parce que انت انسان نريسبكتيوك، راك فاهم؟ يا خو حتى انا جيت وحدي، راك شفتني انا انسان راجل ثاني، هاد الشيء ريسبكتي وحدي ماشي درت حساب. اسمع اسمع، هاد الشيء ريسبكتيه، انا ريسبكتيه كاين الناس ريسبكتيك انت كيما كان انت كشخص كيوبي نريسبكتيك. كاين ناس كاين ناس هنا قدامي بناتنا 10 مواتر نقول لهم يدكم في الزبيقه كيما راكم، فهمتني؟ يا خو اسمح لي نقول لك يا خو، انا كي جيت la loge تاعك دخلتها وحدي، دخلتها كان بويكا كان لارغو، كنتو كاع تما. تحية لكاع الرجال اللي كانوا تماك، شوف هادو كاع يحبوك كاع يحبوك. اسمع على بالي كاع يشتوني، على بالي كاع يشتوني شريكي، وجيت تاع انا وحدي واكشتني زعما ماشي انسان اللي دير حساب ولا mais قضية لاكوست ولا الا جا واحد قال لك زعما باللي زعما يوبي شر عليك ولا ما يخدمها لك، ما كان لا يخدمها لك، parce que علاه دوك نقول لك علاه ما كان لا يخدمها لك، parce que لاكوست ماهيش حكر تاع واحد يا اخي، ماهيش حكر تاع واحد ولا تاع زعما يوبي. فهمت حاجة؟ تفهمني، صلي عندي. انت انسان مثقف، نتبع les lives تاعك وانا خاطيني les lives شغل première fois كان نرجل في live مع يوبي نتقف عليا وانا واحد جوج اثنين وما نفهم والو. لا يوبي بيناتنا كاخوه كزعما شغل صاحب حاشا ولا شوف صاحب مع صاحب زعما يكلاشيني واحد هكا يشري عليا ويكون عنده شعر طويل، اسمع ليا نجي نشري عليه نقول اسمع انت شعرك طويل نحكم كيما باش نتفكر عندي صاحبي يوبي شعره طويل ما نشبوش parce que علاش يوبي شعره طويل ماشي من جهة يوب نمرق من يوبي. على بالي على بالي غير respect على بالي يا خو. بصح انا كي كتبت هذا يا خو والله العلي العظيم غير كان البالون بحرك جواز الكلب هكذا ومن بعد شغل يا خو شغل بوتين باين بلاكوست من بعد شغل يا خو انا نتحمل مسؤولية الهضرة تاعي انت خاطيك يا خو فهمت. من بعد شغل يا خو من بعد يخرج يوبي يلبس لاريني يزيد لهم تصويره تاع لاكوست شغل في ال miniature تاع اليوتيوب. لا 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 اسمع بحر البالون بحر البالون يا خو بحر البالون parce que انا انسان يا خو انا انسان قلت لك انا انسان نكتب بعفويه انا ما نفيزيش ديدين. انا على بالك باللي كان زعما عندي problème مع واحد نقول له direct انت même كي صرا بيناتنا problème جيت قصدتك direct خرج ال titre كذا في منا عيط لي في التليفون قال واش كان بيني وبينك ما كان والو سلام عليكم نحينا les titres ما قضية buzz ما والو remarquيت صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ donc انا كي يكون عندي problème donc انا كي يكون عندي problème نهضر direct face ولا زعما même كي زعما تقول لي يا ودي ايوب ارواح ما اسمع اسمح لي خليني نكمل لك هضره برك كلامك سبق قطعت من فمك العسل. كي نجي هاك remarquيت نجي وحدي ما ندير حساب ما نتوسوس وقلت لك باللي توسويش انا ما عنديش راك فاهم. انا انسان vrai ما عنديش توسويش باش تفهم من الاخر ماتت شاهد عليها شاهد عليها من الاخر ونجي وحدي صح. شوف والله ما كاين واحد عنده courage كيما انت. ايوا هذه هي parce que انت انسان صافي فاميليا يا اخو والله exactement يا اخو اللي ما في كرشو تبن ما يخاف من النار. انت كنت معاك كاع جماعتك في حسنطين جيت لك كانسان انتيك وعلى بالي باللي كذا صفات صاي وجيت انتيك وحدي وفي la loge تاعك وقاعد وت respectيتوني وما شاء الله رحبتوا بيا ودرنا concert عاود وليتو normal. لو كان جا انسان اللي داير حسايف ولا يخاف يا اخو يدير حساب صح ولا لا؟ كيما كاع الناس يديروا حساب هذه انا ما نديرش حساب يا اخو انا vrai ما نديرش حساب كي نكون parce que واثق من روحي parce que نجي وحدي. هذا ماك انا نحترم هذا الشيء خويا انا نحترم هذا الشيء وضمان يا اخو. وشوف والله غير sérieux انا انسان ما نديرش لاكور. ايوه خويا ايوه عندي style تاعي على بالك. اسمعني انت على بالك مليح بلي خوك انسان يشتيك يا خو وشغل انت كان جامك جاي اسمعني تعرف بلي ما نحطمش المواهب جما واحد جا ما جا فتحت له قلبي وفتحت له باب بيبان فتحنا له البيبان وعاوناه وخليناه ي avancer وانت normalement شغل كانسان من بعيد راك تشوفك تميز وتوزن وتعرف. يا اخي هكذا ايوب bien sûr bien sûr. شوف خويا انا جميع انسان جا ليا مانيش طايح لك زعما شغل ولي العهد ولا كدايا ولا طايح لك بطل قومي احنا ماناش نأذنوا شريكي ماناش نأذنوا وليد حمتي bien sûr رانا نغنوا. خويا العزيز انت يا خو انت جيت عندنا وانا واحد من الناس انا قلت لك تجي عندي والريح ما يقيسكش وكما كان الحال بصح كي تلحق تهضر دير miniature تاع لاكوست وانا لبس لاكوست هذه قاسنيه كيفاش تصرفها؟ والله يا ديدين بحر البالون قلت لك انت ماكش كاع في الحكاية يا هضرت. اسمع est-ce que انت عندك caractère تاع الانسان اللي هضرت عليه ما عندكش caractère تاع الانسان اللي هضرت عليه. ما عنديش كاع caractère تاع الانسان اللي هضرت عليه à part شوف انت اسمك تحكي على الناس اللي تلبس الفالصو ماشي تلبس الحار parce que تلبس الحار فاهمك. اسمعني صلي على النبي صلي على النبي صلي على النبي صلي على النبي شوف صلي على النبي صلي على النبي. شوف الناس اللي تلبس الحر والله ما تجوز كاف. اسمع شوف واحد يلبس الحر والله راه jamais يجوز كاف. اسمع لاكوست خلاتني 7 ملايين عباك باش تلبس لاكوست كل سمانه. شوف لاكوست 7 ملايين سما ضربه 28 مليون شهر على بالك 28 مليون شهر. انا نحكي انا نمثل الصفة هذيك à part الصفة هذيك يتناكوني معاك هذيك تاع 80% فهمتني. تسمى هذيك الصفة انا اللي معاك à part ça ني معاك تعرف خوك مرحبا بك في اي وقت نجيك وين تحب نتلاقاو وين تحب نخدموا concert كيف كيف وين تحب à part ça هذوك الصحاب. اللي قالوا لي كيفاش هذا الانسان يحكي هذا يدير miniature تاع لاكوست يا خويا، هذيك العفسة ما حملتهاش انا. ما يديرولكش الضغط يا خو، ما يديرولكش الضغط parce que انا عندي style تاعي انا. وكان زعما انت هضرت ما باليش قلت بنادم زعما يشتي يلبس large كذا منا كلاشيت، ما نديهاش في جنابي يا خو. انا نلبس large، نلبس les baggy، نلبس les Jordan، نلبس كذا normal عادي يا خو، عادي جدا. زعما واحد يكلاشي صحابي يقول لك عميق، شعرك طويل انت عميق، يقول لك انت شعرك طويل عميق ولا ما على باليش، normal عادي، ما نديهاش في جنابي والله ما نديها في جنابي، كذب عليك. parce que يا خو انا نقول لك كاين بزاف ال catégorie اللي راهم دوكا زعما هزيه وكذا، زعما راك تعرف واش من ال catégorie، هم يسيو يلبسوا لاكوست، على بها جبت لاكوست. هذا ما كان. خويا خاوتنا العزاز، كما تشوف بلي يوبي vrai وليد فاميليا c'est un artiste وكلاش الناس الفالصو. انتما كنتوا تبعتوا لنا كل دقيقة تبعتوا لي capture تاع فيديو تاع clash تاعو كلاشاك، وغنى معاك دار بك طريق وكلاشاك. يا شغل يا خو شوف احنا ما كاش يدير، حنا قدم. اسمع اسمع اسمع، اسمع شوف يوبي فاهمه، حنا قدم في التمنيك بزاف، قدم على الكره الارضية في التمنيك قبل الراب وقبل. اسمع كنا نخدموا parking نافيغيو في دلالة، سماش ال marketing la matière باش نبيعوها، نعرفوا مليح كيفاش نبيعوها. هذا الانسان وليد فاميليا وحنا ما خيروش العباد، انت انسان شيكور يا خو وتبقى شيكور، وانا نشهد لك انت شيكور، تهلا في روحك يا خو. ربي يحفظك. هكذا ايوب لحق message برك les fans هاد الناس اللي تهضر، ويا خويا وسمح لنا بزاف كي ديرونجيناك، وانا عيطت لك باش نطلعك في هذا ال live. لا عادي جدا، عادي جدا يا خو، برك يا خو تعرف بحر البار. بحر البار، بحر البار. شوف ايوب، شوف يا ايوب زعما شحال عندك من كما نقولوا حنا عندك واحد 4 سنين هكذاك من شغل دونيت في راب شعلت. انا بدي بعثوا لي، انا نشفى لها كنت dédicace كاع غاشي بنيان سانكلو بالو كارلو خويا حيشرف في فرنسا هكذا. كان الناس كانت تحبك تقول لي شو العرقاش العرقاش كي هادي قادر بوك هكذا، انت وصاحبك انت ما كنتش كلاشي فيا، بصح كنت تقول كان الناس كانوا يدوروا معايا كلاشيتون جبتني فلوس هكذا. انا عرفت قلت لهم courage. direction artistique هذاك الوقت نحكي لك صراحه. لا شو هذاك الوقت اسمعني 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 خويا، انا professionnel يا ايوب، ماني بابا الدراري يا فاهم، انا professionnel نشجع الشاب الجزائري. انا jeune algérien طالع هكذا، انا ما نكسروش يا ربك، انا نزيد نافونسي. ماشي الناس بدات تغني langue française langue mondiale، تغني لي ب langue française بلغه الاستعمار، تقول لي مونديال، من بعد تغلق على ولد بلادها كي يقيسوا 100 مليون نديروا featuring. لا لا، حنا ولاد بلادنا وهما في ال zéro كيما راهم، ما كاش فهمت، ماشي منافقين حنا فهمت خو، حنا jamais نعبزوا على rappeur algérien فهمت خو. وانت اللي ريحت معايا ايوب ساعة ولا جوج شوية، وفهمت الاستراتيجي تاعنا، وفهمت واش معناتها كلمة هذيك تاع الراي بلي كنت غلط فيها كي قلت لي نغنوا الراي. لا قلت لي انت استراتيجي تاعك باللي زعما تحب توشي ال grand public يا خو. انا عندي واحد ال couloir هكا مانيش حاب نخرج منه، هذا ما كان ماشي زعما on est différents. لازم تكون في المناظره، ما تكرهنيش. ما نكرهكش يا خو، لا نكرهك ما نكرهك. ايوب خويا ايوب، كنت نكره نقول لك. انت في واحد l'interview قلت باللي عايشه la vie تا تا. ايوب jamais تربح équipe وانت ماشي لابس tenue، تقدرش تلعب مع équipe وانت ماشي لابس tenue. انت باش ال public هذا تاع الراي اللي يبرح ترجع يشري الالبوم تاعك، c'est que لازم يقنع باللي هاي الموسيقى تاع الصح، هاي الفن. يا خو انت حبيت تتوشي هذيك la catégorie، انا ما نحبش نتوشي، كل واحد vision. خويا هذيك la catégorie تبع اسمع، هذيك اللي هو خوك وخويا وليد عمك وليد عمي وليد خالك. bien sûr يا خو، انا ما نحبش واش من catégorie، اسمع لي، واش من catégorie تحب توشيها انت؟ نحب نفهم باش نكون انا معاك. يا خو والله غير يا خو انا نعطيها لك، انا plus catégorie شوية ترفد كتابات، هذا ما كان. واش دير ترفد كتافك؟ لا لا catégorie ترفد. شوف جناحتين اللي انا نفديهم في الدنيا هذه، ايوب ايوب ايوب، شوف جناحتين اللي انا نفديهم في الدنيا هذه والكبير ربي سبحانه، فاهم؟ منا من الجزائر، الناس اللي تقيمنا في l'Europe، في الخارج، في امريكا، في نيجيريا، تشك تشك واو، هادو كاع الناس قدرنا وحنا مازلنا في بلادنا. وانا نحترمك، عباك علاش نحترمك ايوب؟ نحترمك parce que انت في الحرب تاع المروك عيط لي في ال beef تاع المروك، وانا كنت في دبي، وعلى بالك بلي في دبي خاوتي ان شاء الله تسمعوا كاع ال message، دبي ما تقدرش تطيح ولا دير عفسه شغل على هكذاك، وريسكيت بحياتي يا خو. على بالكم بلي شغل ال beef تاع المروك هذاك عيط لي ايوب قال لي يا خو راني هنا وما تدخلش روحك راني هنا. هاد العفسة ريسبكتيك عليها اخو. خسارة عليك يا خو، نخليك للجار. وانت مهبول. c'est pour ça خو الناس même اسمع، même يكون بيناتنا problème ما نديرهاش هذه، نخليك لواحد اخر. هادو هكا يديروا الرجال خويا، هكا يديروا. ما نخليها parce que علاه هما كانوا يهضروا، انت ما كانش عندك الوقت، ما كانش عندك l'espace تما يا خو. هذه وقفت انا. خويا ايوب، خويا ايوب، هكا باش تعرف في وقت الضيق ولاد البلاد يتلايموا، فاهم؟ ما كاش جهويه، bien sûr، ما كاش عنصريه، bien sûr، فهمت؟ jamais تكون عنصريه. حنا كمغرب يونايتد normalement كاع كشعوب، كشعب تونسي، كشعب ليبي، كشعب مغاربي، كشعب موريطاني، كاع نتحدوا خو، فاهم؟ à part ça حاجة ما قودني لا فيها لا انا لا انت، فاهم؟ الا دخلت في beef ولا دخلت في موسيقى شغل امامها خبيب راه مع ماغريغور، خلاص الحكاية خلاص. خلاص combat، السلام عليكم. خلاص parce que عندي خاوتي في الشمال، خاوتي في الجنوب، خاوتنا في الجزائر، خاوتنا في المروك، في ليبيا، في n'importe بلاد عندنا خاوتنا يحبونا ويبعثونا des messages، راك فاهم؟ تونس ثاني يا اخو، تونس ما تنساش تونس. هكذا ايوب، حيي لي ناس لاكوست وغاشي لاكوست، نسيت نلبس الحرة هذه من عندي خويا. يا اللي ما يحبوناش انا الناس اللي تلبس حالها و contre على القهويين، الناس contre على القهويين بزاف بزاف. كيف هاني معاك، هاني معاك، حنا لعيبة صافيين، فهمت خو؟ خويا العزيز قول لهم كلمة تاليه وطلع لي في راك خويا ايوب. Peace and love l'équipe. Bon جماعة لاكوست لاكو زعفانين والله غير يا خو، ماشي زعما عليكم كاع، كاين catégorie اللي خبطها. Sinon يا خو حنايا رانا حابين l'union، حابين la force، حابين بزاف صوالح، وما تريحوش هكا تبعثوا les rappeurs باللي زعما راه كاين la masse ولا، parce que ما كاين والو. هذا ما كان. شوف ايوب، حي لي خويا la bande à 16، خاوتنا كاع ولاد 16 ولا 50 ولايه، وحنا ما عندناش عنصريه. وحي لي بويكا في حنا كفنانين. بويكا يسلم عليك خويا بويكا، dédicace خويا بويكا وكاع خاوتنا كاع en général. حنا كفنانين présenter في قاره، présenter في بلدان، ما عندناش علاقة بحومه 50 متر، فاهم؟ جهويه تاع 50 متر ما تخدمناش حنا. تموتوا عليكم وشناو الفن والموسيقى والراب وبزاف ضرابي كاع les côtés، وتبقى في خبيب وماغريغور. تهلاو بزاف في روحكم ونموت عليك خويا ايوب بزاف بزاف. ربي يحفظك العزيز. السلام عليكم خوتي. اخو.